السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي كان هو الفول اوت بتاع ماني ان ذا بانك. بدا العرض بدخول سي ام بانك واتكلم وقال ان انا في الاول حابب اشكر جون سينا بعد قرار اعتزاله، ونفسي العب ماتش معاه قبل ما يعتزل نهائيا. وانا كمان بصراحه مش انت لوحدك يا سي ام بانك، انا كمان عايز اشوف ماتش ما بين بانك وسينا، هيكون ماتش كويس. اتكلم سي ام بانك عن درو ماكنتاير وقال ان درو ماكنتاير لكل فعل انت بتعمله في عواقب، وانت اللي بدات العداوه دي معايا، ودرو ماكنتاير مش موجود النهارده علشان ضرب ادم بيرس، وادم بيرس وقفوا، فبالتالي انت عشان عملت كده معايا وبدات العداوه دي، انا وعد وقلت ان انت مش هتكون بطل طول ما انا هنا موجود، وده اللي انا عملته فعلا. وانا كمان اتغرمت في ماني ان ذا بانك بعد اللي عملته، لكن ما عنديش مشكله اتغرم تاني وتالت، ولو رجع بيا الزمن هعمل اللي انا عملته تاني. فانا بطلب من ادم بيرس ان هو يرجع درو ماكنتاير تاني علشان ادمره. فدخل سيث رولينز وقال لي سي ام بانك انت ليه تتدخل في اموري؟ طبعا لما سيث رولينز دخل، سي ام بانك راح قاعد على ترابيزه التعليق ويعني زهقان. فسيث رولينز قال له انت قاعد بعيد ليه؟ ولا انت بتقعد بعيد في الاماكن اللي انت مش محتاجينك فيها؟ يعني اللي محتاجينك فيها بتقعد بعيد، واللي مش محتاجينك فيها بتتدخل في الحاجات. فقال له ولا انت خايف مني؟ اطلع. سي ام بانك طلع قال له انا مش خايف. وقفوا الاثنين في الحلبه، وسيث رولينز قال له انت ليه تتدخل في شؤوني؟ فسي ام بانك قال له انا ما دخلتش في حياتك ولا اي حاجه، انا كان هدفي ان انا احل مشاكلي انا، وانا اسف لو انا يعني دمرت احلامك، ما كانش قصدي، وانت ما كنتش قصدي اصلا من القصه دي كلها. فسيث رولينز قال له انت من امتى بتعتذر لحد؟ لان سي ام بانك قال لي سيث رولينز انا اسف، لكن مش قادر اكون اسف قوي علشان انت يعني بسببك انت. فسيث رولينز قال له انت من امتى بتعتذر لحد اصلا؟ يعني انت العالم كله المفروض ان هو ما بيدورش حواليك اساسا، وايه رايك ان انا مش هينفع اضربك دلوقتي لانك مش سليم 100%. ايه رايك لما انت تخف 100%؟ ساعتها هتشوف انك مش هتقدر تقول اصلا درو ماكنتاير، مش هتقدر تنطق اسم درو ماكنتاير من اللي هعمله فيك لما تخف 100%. وده كان السيجمنت الافتتاحي ما بينهم، وكان سيجمنت كويس. طبعا درو مش موجود، شيل ايقاف، وسي ام بانك حاول ان هو يكمل العداوه لوحده، لان برضه درو كان مكمل فتره كبيره من عداوه بانك وماكنتاير لوحده، يعني كان شايلها على كتفه لوحده. فدور بانك دلوقتي ان هو يعمل كده، وشايف تدخل جامد من سي ام بانك في القصه بتاع، شايف تدخل من سيث رولينز في قصه سي ام بانك ودرو ماكنتاير. فزي ما قلت ممكن تكون ثلاثيه في يوم من الايام، ولا ده بناء لمثلا سي ام بانك ضد سيث رولينز في راس المنيا مثلا، لسه بعيد، يعني ممكن نشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. لكن عداوه سي ام بانك ودرو ماكنتاير هتنتهي في سمر سلام، ده اللي اعتقده يعني. انما عداوه سي ام بانك وسيث رولينز دي اعتقد هتفضل مستمره معانا، ممكن تروح لراس المنيا. بعد كده نروح خلف الكواليس لادم بيرس، بيقول لي دومينيك ميستيريو ايه المشكله؟ فدومينيك قال له انا مش عايز العب مع ليف. قال له ليف هي اللي طلبت الماتش ده. فدومينيك قال له لا انا مش عايز العب الماتش. قال له طب انت ازاي مش عايز تلعب الماتش وبتتدخل في ماتشات السيدات بقالك 3 اسابيع؟ فالماتش رسمي وهيتلعب خلاص، ده يعني اكيد. مشي ادم بيرس، جت ليف مورجان بتتكلم مع دومينيك ميستيريو وبتقول له ان انا حسيت ان انت زعلت من اللي حصل الاسبوع اللي فات، فعشان كده اديتك فرصه انك تخلص من ري ميستيريو. فقال لها لازم نكسب الماتش ده. قالت له اكيد. بعد كده نروح لماتش ما بين تشاد جيبل ضد جاي اوسو، ولعبوا ماتش كويس بينهم. شفنا اثناء الماتش يعني النور بيطفي بشكل جزئي، وعمل ساعتها جاي اوسو سبير على تشاد جيبل، وقدر ان هو يفوز بيه الماتش علشان يجري بسرعه قبل ما النور يطفي تماما، وتدخل نيكي كروس، وطبعا الدخان والموسيقى موجودين. تدخل نيكي كروس يعني من جنب الحلبة، يهرب تشاد جيبل ويخاف، وتحط او تدي صندوق لبات مكافي وتمشي. بعد كده نشوف خلف الكواليس شيماس بيقول ان انا عملت في 15 سنه في وجودي هنا في الدبليو دبليو كل شيء. فجه قطعه برونسون ريد وقال له انت بتحتفل ليه ب 15 سنه لما انت بتخسر دلوقتي، وانا افضل منك واحسن منك اصلا كده كده. فشيماس قال له ايه رايك تلعبني النهارده؟ فبرونسون ريد قال له انا عايز العبك في اي وقت، او حابب ان العبك في اي وقت الا النهارده.
وايه رايك تتفرج ايه اللي هعمله في صاحبك بيت دان النهارده. ورحنا الماتش ما بين برونسون ريد ضد بيت دان، و كسب الماتش في الاخر برونسون ريد. وبعد ما كسب عايز يضرب بيت دان، فدخل شيمس ولحقه وضرب شيمس، وبيت دان ضربوا برونسون ريد، وشيمس رايح يحضن بيت دان لكن بيت دان زقه ومشي. طبعا متضايق ان شيمس مشي من فريق ذا برودنج بروتس قبل كده. فقصة كويسة ان احنا رجعناها تاني، وهنشوف ايه اللي هيحصل ما بينهم بعد كده في المستقبل. بعد كده نروح خلف الكواليس للجاجمنت داي واقفين، جالهم سيس رولينز وقال انا عايز اتكلم مع داميان بريست لوحدنا، فمشوا باقي جاجمنت داي. وسيس رولينز قال لداميان بريست انت كنت محظوظ في ماني ان ذا بانك، وانت حافظت على كلمتك، والجاجمنت داي فعلا ما تدخلوش في الماتش بتاعنا، وانا كمان هحافظ على كلمتي ومش هلعب او مش هطالب على فرصة على اللقب بتاعك طول ما انت البطل. فلو انت عايز تحافظ على اللقب بتاعك وتفضل بطل، خليك حريص جدا على اللقب ده وانت رايح لسامر سلام. فداميان بريست قال له انا عايز اثبت نفسي طول الوقت، ولما اخلص من جونتر في سامر سلام ما عنديش اي مشكله ان احنا نلعب تاني على البطوله بتاعتي في اي وقت وفي اي مكان انت عايزه. فسيس رولينز سلم على داميان بريست ومشي، وداميان بريست جاله تليفون، والتليفون ده شكله او مش شكله هو اصلا المفاجاه اللي هتحصل في اخر العرض. وهي يعني التسريب كان واضح من قبل العرض ما يبدا، كان في تسريب ان ريا ريبلي هترجع في عرض الرو، والمكالمه دي كان هو بيكلمها ويعني بيعرف ان هي هترجع، حتى ابتسم لما كلمها. بعد كده نروح للحلبه، يدخل سامي زين ويقول ان برون بريكر عمل كل اللي يقدر عليه، لكن هو كان فاكر ان انا الضعيف في الماتش وانا اثبتت له ده غلط، وانا مش الضعيف وقلتها كذا مره وهقولها تاني دلوقتي، انا ما بقتش الضعيف انا البطل. فدخل برون بريكر ووقف قدام سامي وقعد يبص له، فسامي زين قال له انت عايز ايه؟ انت عايز تلعب ماتش اعاده ولا انت داخل بس تبص لي ومش عايز تتكلم؟ فبرون بريكر قال له انا داخل ابص لك علشان انت الشخص الوحيد اللي قدرت تكسبني من كل اللي ورا في خلف الكواليس، فانا مش جاي اطلبك يعني مش جاي اطلبك باعاده ماتش اعاده لقب او اي حاجه من دي. لكن في الاخر شفنا برون بريكر بيعمل سبير لسامي زين وبدا يضرب في سامي. دخلوا الحكام معاهم ادم بيرس وبيحاولوا يفصلوا سامي عن برون بريكر، خرج شويه وبعد كده دخل تاني برون بريكر عمل سبير تاني لسامي زين جنب الحلبه. فدخل إليا دراجونوف عايز يضرب برون بريكر لكن الحكام فصلوا بينهم، ودخل إليا دراجونوف يطمن على سامي زين. حتى شفنا خلف الكواليس في العياده الدكتور بيطمن على سامي زين، إليا دراجونوف بيطلب من ادم بيرس ان هو عايز يلاعب برون بريكر الا لادي، فادم بيرس قال له تمام. بعد كده نروح لماتش تاك تيم سداسي ما بين برون سترومان وذا اوسام تروث ضد فريق جاجمنت داي، ويلعبوا ماتش كويس جدا بينهم، عملوا ماتش رائع بصراحه. شفنا في الاخر فوز فريق ذا جاجمنت داي بالماتش. بعد كده نروح خلف الكواليس لادم بيرس واقف بيتكلم مع سي ام بانك، بيقول له مشكلتي الوحيده انك مش سليم 100%، لكن طالما انتوا الاثنين انت ودرو ماكنتاير عايزين الماتش ده او عايزين تواجهوا بعض، فايه رايك ان انا هكلم درو ماكنتاير الاسبوع اللي جاي، ولو هو جاهز يعني ذهنيا وسليم ذهنيا هخليه يجي الاسبوع الجاي في الرو، لكن لحد ما اعمل كده خليك انت في البيت وبعيد عن الموضوع ده. فسيم بانك قال له تمام. نروح بعد كده خلف الكواليس لليف مورجان ودومينيك ميستيريو. ليف بتقول لي دوم احنا عايزين ان احنا نتفق على حركات مزدوجه في ماتشنا الليله دي، فقال لها انا اصلا مش عايز العب معاكي، تقول لي كمان حركات مزدوجه. فقالت له قال لها انا عايز بس اكسب ري ميستيريو، فقالت له عشان تكسب ري ميستيريو لازم نتفق مع بعض ونشوف هنعمل ايه. فدخلوا الجاجمنت داي وقالوا له انت بتعمل ايه مع ليف؟ فخرجت هي وداميان بريست قال له انا بحسبك خلصت المشكله بتاعت ليف مورجان دي، لكن انت عمال كل اسبوع بتعمل حاجه تانية غير يعني بتعمل حاجه جديده. فقال لهم انا هخلص المشكله، كنت بحسب ان المشكله دي خلصت لكن هخلصها، ومشي هو كمان. فين بالر بيقول لداميان بريست انت كنت عايز تقول لنا ايه؟ قال له انا اعتقد هخلي الموضوع ده لنفسي وهخلي دومينيك ميستيريو يشوف بنفسه اللي لازم، طبعا قصده على عوده ريا ريبلي في اخر العرض. بعد كده عرض شريط الفيديو اللي سابته نيكي كروس لبات ماكافي، وشريط الفيديو فيه انكل هاودي بيسال بو دالاس بيقول له كلمني عن عيلتك. قال له احنا كنا منسيين او عيلتي كانت منسيه ومحدش كان فاكرهم اساسا، لكن انا رجعتهم تاني واديتهم هدف، واحنا لازم نتحرر علشان ما يبقى لناش قائد، وتفتكر اللي احنا عملناه ده يعني اللي احنا عملناه ده بيخلينا مرضى.
فانكل هاودي قال له فبو دالاس قال له خلاص احنا هنبقى كده. نشوف بعدها تشاد جيبل بيروح لادم بيرس خلف الكواليس بيقول له انت شفت اللي حصل ده، انت فين من الموضوع اللي بيحصل ده وفين الامن من اللي بيحصل ده؟ فادم بيرس قال له ايه رايك بدل ما تهتم بالامن تهتم باللي انت عملته غلط وتحاول تصلحه افضل وتشوف هم بيجروا وراك ليه اساسا. فشاد جيبل قال له تمام انا هتولى مسؤوليه ده لوحدي، لكن بعد ما اخلص ده انا عايزك تتاسف لي ويا ريت كمان تديني اجازه بعد ما اخلص منهم. دخل ادم بيرس مكتبه علشان يشوف بو دالاس قاعد جوه المكتب ومستنيه. فدخل ادم بيرس وقفل المكتب، وبصراحه الموضوع ده يعني مثير للاهتمام وشيق جدا. عايز اعرف بو دالاس هيقول ايه لادم بيرس. ما جابوش اي سيره عن الموضوع تماما في من بعد السيجمنت ده في خلال العرض، فهنعرف بعد كده في المستقبل. بس الموضوع بقى مشيق جدا ومثير للاهتمام بصراحه، يعني عايز اعرف ايه اللي هيحصل بعد كده. بعد كده نشوف برومو من دامج كنترول بيقولوا ان احنا لازم نتغير وهنعرف الكل الليله دي احنا قادرين نعمل ايه. بعد كده نروح لماتش ما بين برون بريكر ضد إيليا دراجانوف ويلعبوا ماتش كويس. اثناء الماتش نشوف برون بريكر بيرمي كرسي على إيليا دراجانوف، فبالتالي بيتسبب في الغاء الماتش. فبدا يضرب برون بريكر في إيليا دراجانوف ولحد ما دخل سامي زين وضرب برون بريكر وقعد يطمن على إيليا دراجانوف. جه برون بريكر من ورا سامي شده وبدا يضرب في سامي وإيليا دراجانوف. فقصه كويسه جدا. وانا اصلا من قبل يعني ماتش من قبل بناء ماني ان ذا بانك بقول ان هم الثلاثه محتاجين ماتش بصراحه مع بعض، لكن عملوها سامي ضد برون. فكده اعتقد خلاص يعني عداوه سامي وبرون بريكر كده مستمره، لكن اعتقد هنضيف ليها إيليا دراجانوف هيكون ماتش ثلاثي ممكن في سامر سلام. بعد كده نشوف برومو من دامين بريست بيقول ان انا ما طلبتش من درو ماكنتاير ولا سي ام بانك يتدخلوا في الماتش بتاعي في ماني ان ذا بانك، انا ما كنت عامل كده ده لوحدي، لكن انا لسه واقف معاكم دلوقتي البطل ومتشوق الاعب جونتر في سامر سلام وهفوز على جونتر، ولو جونتر عايزني اقول الكلام ده في وشه يظهر في عرض الرو وانا هقوله في وشه عادي جدا. ف برومو كويس تحفيزي من دامين بريست بعد اللي حصل في ماني ان ذا بانك والبوتش اللي حصل. فيعني على فكره دامين بريست اتغرم على الموضوع اللي حصل في ماني ان ذا بانك يعني اللي ما يعرفش. بعد كده نشوف برومو من ذا فاينل تيستمنت بيتكلم كارين كروس وبيقول كوفي كينغستون ما بقاش خلاص موجود واتصاب، وانا بكلمك انت يا اكزيفير وودز انت خليك مش محتاج تكون معاه، تعالى معانا وهيكون ليك مستقبل كبير، والا تكمل مع كوفي كينغستون وهتبقى مصاب زيه وهتتصاب زيه. وكده بقول لك ان النيو داي خلاص ماتوا. فكارين كروس بيحاول على قد ما يقدر ان هو يفصل ما بين النيو داي، وهيبقى شيء كبير جدا يحسب له بصراحه انه لو قدر يعمل كده في الاخر، لان زي ما قلت النيو داي ما انفصلوش ولا مره من ساعه ما الفريق ده اتكون. بعد كده نروح لماتش تاج تيم سداسي ما بين لايرا فالكيريا وكاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد فريق دامج كنترول. يلعبوا ماتش كويس جدا بينهم، يفوز في الاخر دامج كنترول، وبعد الماتش يدخلوا شينا بيزلر وزوي ستارك ومعاهم سونيا ديفيل يضربوا دامج كنترول ويقفوا في الحلبة. فكده خلاص شينا بيزلر وزوي ستارك اقتنعوا بكلام سونيا ديفيل وبقوا معاها خلاص رسميا. بعد كده نروح لخلف الكواليس لقاء مع زيلينا فيجا وري ميستيريو. زيلينا تقول لولا دومينيك ميستيريو كان زماني دلوقتي بطله، وري ميستيريو قال ان احنا محتاجين نسكت ليف مورجان ودومينيك ميستيريو. خلف الكواليس لقاء مع شينا بيزلر وزوي ستارك وسونيا ديفيل بيقولوا ان احنا بعتنا رساله من اللي عملناه ده، ودي مجرد البدايه ومحدش بعد كده يقدر يقف قدامنا او يقدر يعمل حاجه، واحنا دلوقتي بندير العرض واثبتنا او بنبعت تحذير للروستر كله ان محدش يقدر يعمل حاجه معانا. فجوهم ايلا دون وقلبها فاير بيقولوا لهم احنا لسه الابطال، فاحنا لسه اللي بندير العرض. فسونيا ديفيل قالت لهم مش هتبقوا ابطال لفتره طويله. وشفنا اثناء ما الحوار ده كله بيحصل تشاد جيبل واقف خلف وراهم، يعني وراهم هم بيتكلموا، تشاد جيبل واقف بيتكلم مع ذا كريد براذرز، ولسه الموضوع ده ما بينهم شغال. فتقريبا خلاص كده هيبدا يعتمد على ذا كريد براذرز بدل اوتس وتوزاوا اللي مش عايزين يقفوا معاه. بعد كده نشوف برومو من جونتر بيقول ان انا عملت كتير جدا في تاريخي
وهعمل كمان لسه لما افوز ببطل او لقب العالم للوزن الثقيل في سمر اسلام. واعلنوا عرض رو اللي جاي، جونتر هيقف وش لوش مع داميان بريست، وماتش ما بين شيماس ضد برونسون ريد، ودرو ماكنتاير هيرجع في عرض رو اللي جاي. ونروح بعد كده للمين ايفنت، ماتش تاج تيم ما بين دومينيك ميستيريو وليف مورجان ضد ري ميستيريو وزلينا فيجا، ويلعبوا ماتش ما بينهم كويس، تفوز في الاخر ليف مورجان ودومينيك ميستيريو. فبعد الماتش دومينيك فرح وبيحتفل مع ليف مورجان في حضنها، فرجعت او دخلت ريا ريبلي ومسكته متلبس وهو مع ليف مورجان. ليف مورجان خافت وهربت، وطلعت ريا ريبلي قالت له مامي رجعت وانت ايه اللي بتعمله ده، فبيمد لها ايده عايز ان هو يحضنها ويرحب بيها، زقته ومشيت، وانتهى عرض الرو على كده. واعتقد ان المين ايفنت يعني كان المفروض ان هو يعني يبقى يطول اكتر من كده، لكن الوقت يعني للاسف قفل عليهم في يعني وقت غلط، فهنضطر ان احنا نستنى ليه عرض الرو اللي جاي علشان نعرف ريا ريبلي هتعمل ايه مع دومينيك ميستيريو. بس اكيد ان هي هتنفخوا على اللي عمله في الاسابيع اللي فاتت، فمتحمس بصراحه اشوف ايه اللي هتعمله ريا ريبلي مع دومينيك ميستيريو. عرض كان كويس، بناء لسمر سلام كويس جدا، يعني لسه ما بنناش او ما ظهر لناش ايه الماتشات الكامله اللي هتبقى في سمر سلام، لكن بعض الماتشات بدات تظهر، يعني مثلا ثلاثيه زي سامي زين وإيليا دراجونوف وبرون بريكر، ده انا اعتقد ان هي ممكن تكون في سمر سلام. طبعا جونتر وبريست كده في سمر سلام متحدده خلاص. في ده غير طبعا الماتشات اللي هتبقى في سماك داون، فيعني عرض كان كويس جدا كبناء ل سمر سلام. وعوده ريا ريبلي اللي قلت كانت يعني في تسريبات ان قبل العرض على طول بكام ساعه كان في تسريبات ان هي هترجع، ففي خلال العرض حتى من اول ما دومينيك او من اول ما داميان بريست قال او من اول ما هو اتكلم في التليفون عرفت ان خلاص الموضوع ده هيحصل يعني. فكويس، هنشوف بعد كده ريا ريبلي هتعمل ايه، ومين بعد كده اللي هيقود الجاجمنت داي، هل ريا ريبلي بعد ما رجعت لمكانها ولا دومينيك ولا داميان بريست اللي معاه اللقب دلوقتي. فبرضه دي هتكون يعني ممكن حته كويسه كده نشوف ايه اللي هيحصل معاهم. كان عرض كويس، وتقييمي لعرض ماندي نايت رو هو 8/10. قولوا لي رايكم في العرض في التعليقات، وتوقعاتكم ايه اللي هيحصل ما بين ريا ريبلي ودومينيك ميستيريو الاسبوع اللي جاي. وكمان الاسبوع اللي جاي ما تنسوش ان في درو ماكنتاير هيرجع، فهنشوف هيعمل ايه بعد اللي حصل في ماني ان ذا بانك. فبس ده كل اللي عندي الفيديو النهارده، اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.